اهلا بيكم في الفيديو التاسع من سلسله شرح سيستم مالي. الفيديو اللي فات دفعنا المرتبات وحسبنا العمولات، بس لسه في وحش تاني بياكل من اي ميزانيه بيزنس اونلاين. وحش لو ما روضتوش هيقفل لك الشركه، وهو الاعلانات. اكبر وجع لاي صاحب بيزنس او ميديا باير انه بيصرف الوفات على فيسبوك وتيك توك، وتيجي تبص على شاشه الاعلانات تلاقي الارقام بتفرح، بس تيجي تبص في الدرج تلاقي مفيش فلوس. طب ليه؟ لان منصات الاعلانات بتحسب لك الاوردرات الوهميه والمرتجعات على انها مكسب. عشان كده موديول الاعلانات في مالي هو الترمومتر الحقيقي، واللي بيقيس صحه البيزنس بتاعك وبيقول لك العائد الحقيقي على كل قرش بتصرفه. الشاشة هنا في موديول الإعلانات متقسمة لثلاث تابات في منتهى الذكاء. تعالوا نبدأ بالأساس وهو إدارة الحملات. من هنا بتدوس على حملة جديدة، بتكتب اسمها، بتختار المنصة، بتحط ميزانيتك. بس هنا بقى في تريكة تنقص حرفيا ميزانيات من الضياع. حقل أقصى تكلفة للطلب أو الماكس سي بي أو. أنت بتقول للسيستم أنا أقصى رقم أقدر أدفعه عشان أجيب أوردر هو كذا. لو تكلفة الأوردر اتخطت الرقم ده، السيستم مش هيسكت، هيبعت لك اشعار اوتوماتيك ينبهك ان في نزيف فلوس بيحصل علشان تلحق توقف الحمله او تعدلها. وبمجرد ما تدوس حفظ، الحمله دي بتبقى نشطه وبتظهر فورا للمودريتور هناك في موديول ادخال الاوردرات علشان يربطوا بيها الاوردرات الجديده، وتبقى عارف كل اوردر جاي من اي حمله بالظبط. طيب المنصه سحبت من الفيزا فلوس، بتدوس على رسوم جديده وتدخل الرقم اللي اتدفع وتاريخ اليوم، وهنا بيحصل السحر المحاسبي بتاع مالي. الفلوس دي بتتخصم تلقائيا من موديول المصروفات والخزينة اللي شرحناه قبل كده. مفيش ادخال مزدوج ومفيش مصاريف اعلانات هتتنسي من حساباتك الختامية. ندخل على التابة التانية وهي المصروف اليومي والادخال الجماعي. لو انت بتتابع شغلك يوم بيوم، بتسجل مصروف الاعلاني اليومي هنا. بس خلينا نكون واقعيين، اوقات بتيجي تسجل داتا اسبوع فات او شهر كامل. هل منطقي افتح كل يوم لوحده واسجل؟ اكيد لا طبعا. السيستم هنا متصمم للسرعه. بتدخل على الادخال الجماعي، بتختار الحمله والشهر، وبتلاقي ايام الشهر كلها مرصوصه قدامك. بتكتب الرقم وتتنقل لليوم اللي بعده بضغطه انتر او تاب من الكيبورد. في اقل من دقيقه بتكون مدخل داتا شهر كامل. انجاز وسيطره في نفس الوقت. نيجي بقى لقلب الموديول، تابة التحليلات. دي الشاشة اللي أي صاحب بيزنس بيفتحها أول ما يصحى من النوم. السيستم بيعمل حساباته المعقدة على السيرفر ويطلع لك الخلاصة في 8 مؤشرات أساسية: الإنفاق، الإيراد الفعلي، إجمالي الطلبات، إجمالي القطع، معدل التسليم، تكلفة الأوردر، وتكلفة القطعة الواحدة. والرقم الملك في الليلة دي كلها الرو اس، العائد على الإنفاق الإعلاني. والرو اس هنا مش رقم فيسبوك الوهمي، ده رقم حقيقي مبني على الأوردرات اللي اتشحنت واتسلمت ودخلت فلوسها الخزنة فعليا. وتحت الأرقام دي هتلاقي رسومات بيانية بتوريك الإنفاق مقابل الإيراد على مدار الأيام، عشان بمجرد نظرة تعرف هو أداء إعلاناتك بيتحسن وبيجيب همه ولا الكيرف بينزل ولازم نتدخل. مبروك، انت دلوقتي سيطرت على إعلاناتك وعرفت كل مليم بيجيب كام بالظبط. لحد اللحظة دي احنا جمعنا داتا من المخازن، الاوردرات، الشحن، الخزنة، المديونيات، الموظفين، والاعلانات. كمية داتا مهولة بتوصف كل تفصيلة في شركتك. مبروك، انت دلوقتي سيطرت على اعلاناتك وعرفت كل مليم بيجيب كام بالظبط. لحد اللحظه دي احنا جمعنا داتا من المخازن والاوردرات، الشحن والخزنه، المديونيات والموظفين والاعلانات. كميه داتا مهوله بتوصف كل مليم في شركتك. بس الداتا دي لوحدها مش كفايه لو ما عرفناش نقراها صح. عشان كده في الفيديو الجاي احنا مش بس هنشوف تقارير، احنا هنحولك لسينيور داتا اناليست قاعد بيبص على البيزنس بتاعه من فوق السحاب. استنونا في الفيديو الجاي مع موديول الداشبورد، الكريزه بتاعت مالي. استنونا.